مساك الله بالخير. مساك الله بالنور. شو الاخبار؟ هلا وغلا. اول شيء مشكور، جيتنا بوقت وايد قصير تامرون امر. وبنسولف عن موضوع ما اتوقع الكل شافه والكل سمع فيه. بنسولف عن باتيك وتيفاني وساعتهم الاخيره. حلو. اول شيء ودي ارجع، انت ما شاء الله ادري عدتها وايد، لكن شنو علاقه باتيك بتيفاني؟ اول شيء لازم ندرس العلاقه مالت باتيك مع الاكسبانشن مالهم. انسى تيفاني الحين حق next 2-3 minutes. خلينا نرجع حق بدايه باتيك. باتيك شركه موجوده بجنيف، تصنع ساعات بدائيه 250 سنه عمرها او 250 بلس. تبي تدش بالاسواق. فاول ريليشن شيب او اول علاقه هي كونتها كانت بزيورخ مع باير. فهذه اول علاقه فعليا صارت ما بين باتيك وشركه اخرى تبيع ساعاتها. حلو. فهذا الاكسبانشن اللي بلش باوروبا من خلال خلينا نفترض باير انتشر في اوروبا وايد. يعني مثلا في ميلان جوبي ميلانو از انذر ريتيلر او مجوهراتي او محل ساعات يعرض ساعات باتيك عنده بالفترينه كريتيلر حق باتيك. كريتيلر حق باتيك او خلينا نقول حامل لساعات باتيك. في كوبا لا بالي رويال، سير بيكولينو اي ثينك في بارو او شغله كذي، ناسي. كاراكاس، وين كاراكاس ما وين. اليوم حطيت انا بوست عن برينكس اند اليس، توني اول مره اسمع فيهم. اجين كانوا ريتيلر في مونتريال في كندا. فالحكمه ان باتيك يا تبي تتوسع، تقدر تتوسع من خلال فلوسها، واللي هي لا عندها لا الفلوس ولا القدره الماليه ولا اللوجيستيكال سبورت، يعني ما عندها نفس اليوم شحن ونقل وكذا، ولا عندها الكوميونيكيشن نفس اليوم. يعني الكوميونيكيشن وايد اصعب من اليوم، صح ولا لا؟ انه يروح يعني قاعد احكي كان الحين مثلا 1800، يعني ما قاعد احكي ما وصلنا 1900. اي صح. فاسهل طريقه هي ان تتحد مع ريتيلرز ان كان محل ساعات او مجوهراتيين يعرضون عندهم الساعات. وايد من هذول الناس لما كانوا تجي عندهم باتكس زباين هالمحلات ما يعرفون شنو باتك، فلازم البياع يسوق الساعه حق الزباين ملوته. يعني خلينا نفترض انت محل مجوهراتي صغير بقريه او مدينه وعندك زباينك وناسك وكذا، قررت ان انت معجب في هذه الساعه اللي تصنع في جنيف، حطيتها عندك بالفيترينا. يا واحد من شنو هذه؟ تقول له والله هذه ساعه وكذا كذا. يعني موضوع ان انت تقنعه بالشراء وايد صعب. انت الحين داش بالمجال فتعرف ان الاقناع صعب. زين. اصبح انه صار في مقترح انه خلينا نحط اسمنا احنا يا ريتيلرز على الساعه مع باتك لتزيد الثقه حق الزبون مالي. فكلهم كانوا يختمون. طبعا تيفاني بعدين بلشت العلاقه، هي العلاقه الامريكيه الاولى، ومن بعدها يا وايد منهم مثلا كارتيه كانت تختم على ساعات باتك. كارتيه فيهم عندهم قصه يعني شويه مضحكه، اقول لك بعدين شو قصتهم. في لندن اسبري كانوا يختمون. وهذا خلاص انتشر، صارت هذه السياسه العامه. ليه باتك صار عندها اسم جلوبال. دشينا الحين خلاص انتهت الحرب العالميه الاولى وباتك صار اللي صار فيها، واضطروا عائله ستيرن اللي هي الشركه المصنعه للدايلز حقهم قبل يشترون يعني القصه معروفه. زين. فخلينا نرجع حق خلينا نقول السوق الامريكي والاكسبانشن الامريكي. تشارلز تيفاني اللي بلش تيفاني مجوهراتي معروف جدا وعنده علاقاته وعنده هذا، حط باتك عنده، وايضا كان يبيع رولكس، يعني في رولكس مختوم من تيفاني بعد. فالعلاقه استمرت من ذيك الايام الى اليوم، ولكن اكراما لهذه العلاقه ويعني خلينا نقول خلينا نقول المسانده اللي جت من تيفاني حق باتك بالسوق الامريكي، انا اكلمك خلت العلاقه هذه تستمر لليوم. لان لا تنسى ان كل هالاسامي اللي توني ذكرتها وفي طبعا وايد اكثر لليوم ما استمرت هذه العلاقه. يعني باير سووا لهم ال 5170 جي، ال 5170 اللي هي الذهب الاصفر للاصدار الاول من بعد ال 5070، كان اصدار حلو طبيعي جميل. بعدين سووا 50 ساعه ولاول مره يختم الدايل او المينا مالت ال 5170 يلو جولد بختم باير على الدايل من باتك، مو من باير، من باتك. فاليوم الساعات الوحيده اللي تختم باسم ثنائي هي شركتين، واحده بشكل مستمر وواحده بشكل مره توط.
قبل 6 سنين مش كذا، كاكراما اللي هي يعني. بير حق العلاقه اللي هو الكوميموريشن مالت كل سنه. ف فتيفني ظلت طبعا كارتيه بالاربعينات والخمسينات شرطوا على باتك ان يشيلون اسم باتك، يعني هو شويه يعني شويه يعني خذتهم عرفت زين. ف وانهوا العلاقه معاهم، قال لهم لا انتم مسختوها حبتين فخلاص ما نبيكم، انتهت العلاقه. فتيفني علاقتهم وايد زينه فيهم، والسكسس مال تيفني فعليا النقله النوعيه خلينا نقول مال تيفني كان في اصدار ساعه من تصميم تيفني. يعني تيفني صممت الساعه اظني حق ال 150 سنه او ال 160 ناسي، اللي هي الكلاترافا مع فيها مون فيز وبريجي نيومرالز وداجر هاندز اللي نفس السكينه. هذول اللي عرفتهم يسموا العربي ما انت ترجم عاد بعدين زين. ولون المينا جري اللي الحين قبل سنتين قلدوها باتك وسووا نفسها اختها باصدار عادي، بس طبعا بدون كلمه تيفني. ناسي الرفرنس، يمكن 53 96 جي شغله كذي طلعها. فهذا اللي بلش ان الناس شنو هذا الشيء اللي طلعوه بنيويورك فجاه. طبعا علاقه قديمه بس الحين صار في يعني اويرنس والناس تشوف الانستغرام وتشوف الويب سايت وكذا. فهذه الساعه اللي خلاص سلطت الانظار على العلاقه ما بين تيفني وباتك، وبعدين عقبها انستغرام واللويا والامور هذه. هو صدق كان في فتره الناس ما كانت تبي ختم تيفني؟ اي يعني يقول ليش انا اشتري باتك عليها ختم تيفني؟ شوف اليوم يعني خلينا ناخذ مثلا اخر 30 سنه، لو تلاحظ اخر 30 سنه اليوم اللي يشتري ساعه يبي ساعه تميزه عن غيره، يمكن نفس الساعه تميزه عن غيره. اعطيك قصه تضحك. اول ما نزلوا الدي ديت بارقام عربيه رولكس، انا شريت واحده من الوكيل. الكلمه رولكس تحتها بيربتشوال صح؟ اويستر بيربتشوال. كلمه بيربتشوال مالتي فيها شطفه في الدايل في معيوب. فاذكر اني رحت السيرفيس سنتر اقول لهم انا ببدله هذا خربان يعني مو زين. فذاك اليوم اتصلوا فيني واحد من الشباب بالكويت قال لي جاسم انا عندي ساعه مو نفس ساعتي، مو ساعتي يعني ساعه ثانيه وفيها عيب بالدايل، هل تجيب لي فلوس زياده؟ فالفكر تغير ان كثر ما صار الساعه مختلفه عن ساعتك تعطيها اهميه وتعطيها اهتمام. صح. قبل ما كان كذي. سبيل المثال الرولكس اللي الدايل مالها محروق اليوم يسمونه بالسوق تروبيكال، يعني يشير الى مثلا عبالك في انت قاعد بهواي زين. قبل كان هذا معيوب ما حد يبيه، يعني هذا كان شيء ان هذا خربان كانوا يدخلون سيرفس يبدلونه. شكرا. الدايل اللي مثلا كان في مكسر اللي مثلا خلينا نقول كان الانامل دايلز ولا البورسلين دايلز يصير يتكسر مع الوقت. قبل معيوب ما حد يبي. الحين شنو اسمه؟ سبايدر دايل. عرفت؟ كله من التجار طلع. اي فذس هذه نوع من التسويق، ولكن في شيء فعلي انه صار انه اذا انت بيدك 5711 اللي هي هذه وانا بيدي واحده، شو اللي يفرق مالتك عن مالتي؟ انا ما ابي اصير نفسك، انا مو قاعد اقول مو انا وياك زين يعني اكزامبل. انا اي ونت تو فيل سبيشل، فانا اي ويل فيل سبيشل لان انا مالتي مثلا تيفني، ولو يمي واحد لابس الجديده راح احتر. فاتس هي نفس السالفه. عرفت؟ نسبه وتناسب ما في ارقام صح؟ يعني 5711 خلينا نقول اذا ينتجون 5000 بالسنه ستيل كم تتوقع او في رقم قاعد يختم تيفني؟ هي اول شيء كل ما ادري يعني معلومه حق الجمهور، كل الاختام اللي تختم من تيفني تختم داخل شركه مملوكه لصالح باتك فيليب اسمها هنري ستيرن واتش ايجنسي في روكفلر سنتر في نيويورك. كل الساعات تطلع من جنيف مسكره بدون ختم، تتبطل هناك بصانعي ساعات متدربين بجنيف وغيره، يختمون هناك بختم بالفونت مال تيفني وباللوكيشن مال تيفني. يعني انا عندي اخت هالساعه روز جولد حلو، فشريت مالتي اتصل علي منه بن كلايمر مال هودينكي، كان يقول لي هاو دو يو لايك يورز؟ قلت له والله اتس اميزنج. يعني كان يقول لي انا طالب وحده بس طالب منهم انه يختمون تيفني فوق تحت باتك. ينيت يوم ما نمت دقيت على كلي تاوشت معاه يمكن ساعه بالتليفون
ان ليش كان هالشيء كان عندي القدره اسويه. كان تقول لي مو عندك القدره، مو بكيفك، بس سوينا هذا فيفر لان هذا هودينكي. قلت له انا فتكولك. عرفت؟ بس هاي السالفه يعني. So everything is stamped based او على المعايير اللي هم متفقين عليها. بعدين تتسكر مره ثانيه، هم يسوون لها ريسيل جديد وتروح وين؟ محل تيفاني نيويورك. محل تيفاني نيويورك يوزعها على المحلات اللي تبيع، كأنهم 4 أو 5، كانوا 5 صاروا 4. بس زين هذا قبل لا ندش بالساعه الجديده اللي تبي سووها على النمبرز مو وايد مو يعني وايد. يمكن وايد مثلا 5711 اي ثينك كانوا يستلمون بين 5 و7 ساعات بالسنه ما بين ابيض وازرق. وهذا طبعا مأثر على السوق. اذا سعره خلينا نقول 30,000 بدون تيفاني، كم هذه بالسوق؟ بدون تيفاني سعرها باليوم 30 كويتي يعني بلس ماينس. صح. مع تيفاني سعرها 100 كويتي. طبعا هذه ملبوسه محكوكه، فيعني قول 70 كويتي. يعني اكثر، يعني تقريبا اكثر من الدبل عشان التيفاني ده. زين احنا ما راح نطول وما راح نسولف وايد، ما ودنا نأذيك بعد. شنو سووا باتيك امس؟ الحين متى احنا اول امس يعني باتيك جت وقالت احنا وقفنا ال 5711 او بنوقف ال 5711. بعدين سووا خضره، وانت تذكر مقابلتنا قلت انا يعني طريقتهم انه كان بجازي الكولكترز الصجيين، بعطيك العاديه وبعطيك الباجيت اللي وايد اصعب، اللي فهمناه يعني وايد اقل وايد اصعب. بس انك كباتيك تي وتسوي تيفاني دايل بلو و170 ساعه، ليش؟ شوف هم يقدرون يسوونها على 5205 ويحطونها ب100,000 وراح يشترونها كل الناس. يقدرون يسوونها على 5170 ويقدرون يسوونها على 5930. يقدرون يسوون راح تصير خياليه مع جيوشي دايل وشيء جميل. بس احنا ستيل انت قاعد تتكلم احنا في عصر النوتلس، فطبيعي انه بيسوون نوتس. وانا قلت لك اخر مره، قلت لك ذا بزنس، وهم بالنهايه يشوفون البوتم لاين ويبون يخلقون. ارجع في اول ماركتينج الحديث مال باتيك من بعد العائله مالت الشتيرنز لما شروا الشركه، كل هدفهم من اول يوم الى اليوم ان يغرسون فكر في مخك ان هذه مو ساعه، هذه مو شيء تشوف فيه الوقت، هذه استثمار. انا لليوم عندي ترى بالبيت دعايه يجمع دعايات، فعندي دعايه واحده منهم كانوا مصورين نوتلس 3800 ذهب، كاتبين this is not a watch this is a trust fund. من كثر ما هم كانوا وايد عندهم هوس ان انت لازم تقتنع بهذه المسج مالتهم، هذه العقيده مالتهم، ان احنا اللي نبيعك اياه ما هو مو ساعه، هو مو بس هو شيء تتوارث الازمان. يعني you never own او شو اسمه you never really own ما تملك ساعه، قاعد تملك انا عربي وانت انجليزي زين. او العكس سوري. ف يعني هو يقدر يسوي على وايد اشياء، بس اليوم انا قلت لك اليوم عصر النوتلس، وينزل هذه ويعطي واحده ببلاش حق تبرع حق فيليبس المزاد، والمزاد راح ينزلها وراح يصير عليها زخم كبير ولويا وادفرتايزمنت. ولا تنسى ان سعر البيع ما راح يكون سعر بيع حقيقي، لان في عامل مزاد. عامل مزاد معناته في يعني اللي عندهم خلينا نقول طيبه قلب وكذا يبي يتبرعون، وطبعا يعني ترى اجنبي طيبه قلبه هم يعني فيها جزاء فوري مو بالاخره، لانه ياخذ تاكس. يعني مثلا انت اعطيت مليون يخصمون من تاكسك مليون، في طبعا اوكي على حسب الدوله، لكن في يعني في ريورد حق انك تعطي حق التشاريتي. فخلينا نقول هذه انباعت 3 مليون مثلا، يبقى خلينا نقول انباعت بمليون. حلو. السوق بيسعر بكم؟ دولار قاعد نتحكي. دولار. السوق بيسعرها بكم؟ مليون. بيت النازل 700,000 800,000 بيت النازل. انت اليوم الخضره مع باجيت وصل سعرها 950,000 ذا جديده مو ملبوسه، 950,000 دولار. انا كلمني واحد من ربع دوله شقيقه وقال لي انا ابي واحده، وقلت له تدفع ولا حكي؟ قال لي ادفع. قلت له اكيد انا راح اصدمك بالارقام. قال لي ادفع. قلت له خلاص اكيد ابلش ادق تليفونات. قال لي اي دق. اول تليفون قال لي 850. كلمت صاحبي قال لي تم. دقيت على الريال قال لي لا غير سعره يبي 950. قال لي خلاص ما ابي. وهذا السعر اليوم 950,000 على ساعه فيها وقت وتاريخ والماس وستيل. فالمبالغه بالاسعار ترى هي مبالغه، لكن
هم تقدر تفسرها ان ترى في ديماند، يعني هم في طلب، في يعني في قطار قاعد يمشي وكبير، انه فما نقدر ان هذا. قاعد يشتري. انا وجهه نظري يعني انا عجبتني الساعه، حلوه وكول و170 حبه وفيها قصه ما شنو. الشيء الوحيد اللي يعني يضايقني شوي، اوكي يضايقني وايد، كلمه LVMH اللي ورا. هذا انا كان عندي لها سؤال. هاي نرفزتني وايد امانه. ليش؟ لان هذه يعني سابقه، يعني هذا شيء ما صار من قبل. هو طبعا اللي ما يدري LVMH شروا تيفاني. صح. بس انا يعني انت تتذكر اول ما شروا ايش يبي حاط اسمه هناك؟ إيه. بس ما تعتقد يعني انا سالتك سؤال قلت لي صعب بالواتساب، لانه يوم LVMH شروا تيفاني اتذكر انا يا كلمتك او كلمت احد قلت له زين شنو وضعهم الحين مع باتك؟ هل لان باتك راح يكملون يسوون لهم اديشنز؟ كتبتهم ورا، ما تعتقد يمكن فيها احتمال طبعا في ناس فسروا انه يمكن LVMH يشترون باتك، والVMH عندها القدره الماليه انها تشتري باتك، وان ما كان عندها القدره الماليه عندها ذا بوروينج باور، القدره ان تتسلف للشراء، لان الشركه يعني ما شاء الله فيري بيج. ممكن، بس انا ما اشوف باتك تبيع يعني خلاص تصير مثلا كلها، يمكن يعني يبيعون ستيك فيها، يمكن بس هم صعب. احس كل شيء جايز، ما اقدر انظر يعني، بس انه هذا الحكي مال بيعه باتك ترى من زمان موجود، ودائما كل سنه يطلع ويروح وكذا. ما يعني ما نعرف، ولكن في شيء وايد الناس تجاهله وايد. قبل صالون او المحل مال باتك كان بالدور الثالث ما ادري الرابع داخل فيفث افنيو ستور مال تيفاني. فلما تدش كله باتك، فاكو زبون ينزل الارضي يشتري مجوهرات، خاتم فضه لانهم مشهورين بالفضه، خاتم فضه، بيتزوج اخذ له خاتم، نكلس هديه، ما اعرف ايش. وفي اخر الدور الكافيه، ويمه في مثل VIP لاونج، هذا حق الناس اللي يسوون لهم السبيشال بيسز، البيج يعني قاعد اتكلم عن اشياء مليونز، اللي سبيشال اديشنز او قطعه مصنوعه حق هذا الشخص. هذا الشخص قبل ما كان يبي ساعه، ما يعرف يعني، حتى لو يعرف باتك ولا حتى بلحظه فكر انه ينزل نفس المكان اللي قاعد يسوي له القطعه اللي بكذا مليون عشان يطلب منه باتك. فاليوم باتك اللي هو داخل تيفاني اللي قاعد يداحرونه عشان يبيع لهم ساعات، هم الكولكترز مالوت الساعات، زباينهم القدم وزباين المجوهرات. واليوم عشان يكافئ زبون المجوهرات اللي يصرف ملايين وايد اكثر من زبون يعني لما تشتري، شكرا، فانت تعال اصرف عندي 10-20 مليون اشتري مجوهرات والماسات وكذا، ولانك زبون تيفاني، ركز، وزبون باتك راح يعني الريورد يو بساعه تيفاني. So there is now شنو this relationship ما بين التو بزنسز قام يكملون بعض. قبل ما كان كذي، كانوا almost يعني separated from each other, parallel businesses. ما كانوا ذا سيم، لان انت لما تقول تكافئ شنو معنى تكافئ؟ انه بعطيك ساعه قيمتها 30,000 حتى لو ما تبيعها. هو الحين كولكتر ادري، بس هو مو ترى يعني ترى هو صار الموضوع مو بالقيمه. تو احنا قاعد نسولف انا معاك، قبل الكولكتر الكبير كان لما يقولوا له اشتري هالساعه يعني ما يمكن ياخذ له واحده كذي حق الضحك، يعني ما مو فارقه عنده 6000 7000 دينار، بس ما كان يشتري، يعني ما كانت تستهوي. اليوم يعني هي از صاف مع اللي ما عنده ولا ساعه يبيها. صار الموضوع مو بالضروره يكون مالي، لان هذه صارت مهمه، فبعينه حلت، فتغير الونت ماله، فصار انه هو بعد يبي. فالزبون اللي مثلا ترى اللي صارف 20 مليون على المجوهرات مو فارقه عنده، يعني تعطيه ساعه ب 30 وسعرها ب 70 ما راح تغير وجه من حياته. بس هو يبي يلبس ساعه خضراء لانه يدري انه هو he wants to feel unique. فهو الفيلينج اللي هو قاعد يدوره وليس الربح السريع، مو فارقه عنده. فصار ان باتك اللي داخل تيفاني اليوم، انا احكي اليوم، باتك اللي داخل تيفاني اليوم قاموا يعطون الالوكيشنز. كان قبل يجي من ايام ما كانت صديقتنا تشتغل هناك، كان الالوكيشن يصير من قبل تيفاني اللي داخل باتك اللي داخل تيفاني. اليوم الادارتين يجتمعون ويسوون الوكيشن، لان زبون باتك لحق وزبون تيفاني لحق. اوكي، فتغيرت المعادله الحين وايد غير. حتى اللي تغير بالسوق، اذا انت قلت فيلينجز اللي سووه، انت من اكثر الناس اللي يحبون باتك ما شاء الله يسولفون عن باتك.
ما حسيتها شويه حركه قللت من قيمه باتيك؟ وايد سمعنا مثلا اقول لك كلمه او جمله قالوا باتيك صارت اوبلو، قاموا يسوون 1000 اصدار. في 1000 اصدار 5976، في 1000 اصدار 5711 او يعني قريب ال 1000 5711 بلاتينوم، ما قالوا ليش الحين قالوا؟ لا اي ثينك اي ثينك هم اكو ديماند ولازم يعطونها الديماند سبلاي، هاي السالفه كلها. زين كم تتوقع توصل بالمزاد الخيري؟ شوف اذا بنسوي حسبه سريعه، وانا سويتها بانستغرام، الساعه الخضراء انتاجها اللي يعني التخمين مش صح؟ قسم الحكي اللي بالسوق انه بيسووا او بيسوون او سووا 1300 حبه و200 او ل 300 مع بقت. باعتقادي الشخصي ما طافت ال 100 البقت، ما يندرى، يمكن اكون انا غلط بس هذا اعتقادي، لان تو فايند باجيتس نفس اللون نفس الكلاريتي نفس ما اعرف ايش وايد صعب. خلينا نقول 1300 تنباع ب 400 450. اذا تسوي نفس الحسبه نفس الماث وتاخذ 170 تطرحها من 1300 يطلع لك 13%. يعني ال 170 تمثل 13% من اصدار الاخضر. فاذا تاخذ سعر ال 170 على ال 13% راح يطلع لك شيء فلكي 3 مليون سعره او شيء كذي. سويت الحسبه بالانستغرام، اذا في احد حطها اللي على الانستغرام وخليه يشوف الانستغرام. انا اي ثينك ات ويل سيل 100% فوق المليون دولار، لان فيها عامل تشاريتي اللي هو اعمال خير. اعمال خير. عاد وين فوق المليون هني الصدمه، هل يكون في عقلانيه بالموضوع ونقول والله مليون وعلى بنا تشاريتي، نص مليون خلينا نقول قيمه السوقيه للساعه العادله الحاليه، ونص مليون يعني عاطفه واللي حق فعل خير ومثل منظمه خيريه تسوى والناس تحبها، خلينا نقول هالعاملين مع بعض وخلصنا. او نقول في الجنون اللي ممكن حتى نشوف ما ادري 2 3 ما يندرى. فانا ناطر انه 11 يوم 11 اي مفروض ان شاء الله الحلقه تنزل قبل المزاد عشان نقارن اليوم ان شاء الله. مشكور حبيبي جاسم، ما قصرت بالعكس قاعد عقب المزاد. حاضر ما اشبع منك صراحه، وانا بي وكتبوني انا حاضر. كان شكرا جزيلا اخواني حبيبي، مشكور طول عمرك.